السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم امل، مطبخ امل الشيخ. النهاردة ان شاء الله نعمل رقاق طري، الرقاق الفلاحي الجميل جدا. ان شاء الله لما تجربوه يعجبكم باذن الله. شكله جميل جدا، ينفع في الفطار او في عشاء، وسهل خالص، ما بياخدش اي حاجة. تعالوا نشوف المقادير بتاعته. اول حاجة دلوقتي معايا دوم حوالي كده 2 كيلو ونص من الدقيق، عليهم كده لبن، كيلو لبن رايب، وده سمنة على زبدة كده، وملح وسكر، ما بياخدش حاجات تانية. الرقاق الطري مفيش فيه مكونات كتير قوي. هتحط الملح والسكر زي ما انت شايفة كده في الدقيق وتقلبهم كويس. سهل جدا، وجربوه ان شاء الله يعجبكم. وهقلبه كويس كده. انا عامله كميه، ممكن انت تعملي بس نص كيلو او كيلو في البيت تجربيه على الطاسه، لكن انا دلوقتي هعمله في فرن. فانت لما تيجي تجربيه لو عندك فرن اعملي كميه كبيره زي ما انت عايزه. ما عندكيش فرن وهتعملي كده على طاسه مثلا تيفال او اي حاجه، ممكن تعملي بس نص كيلو بنص كيلو كده، عشان بحيث اللي هو ما ياخدش معاكي وقت كتير وكده. معايا لبن رايب. انا جبت كيلو لبن وريبته زي ما انت كده، يعني حطيته يروب بالقشطه بتاعته كده، وعلى قشطه، وحطيته كده. لازم يتعمل باللبن رايب. لو عملتيه ميه بلبن حليب، الرقاق بيبقى ناشف معاك، ما بيكونش طري. ببتدي بقى نقلب كده. انا مامتي بتقلب فيه كده زي ما انتم شايفين، وتنيكي تقلبي جدا. ما بحطش دلوقتي خالص السمنه غير ما بحس ان اللبن خلاص بدأ يعني يدوب في الدقيق وكده، وما عادش عايز لبن تاني. زي ما انتم شايفين كده، انا عامله كميه بسم الله ما شاء الله. فزي ما قلت لكم، عشان هعمله في فرن، فعملت كميه. هو كده مش عايز ميه. انا كده بعجنه باللبن بس. انت ممكن لو هو من اللبن ما كيفاش تحط شويه ميه، بس انا عامله حسابي في فمزوده اللبن وكده. خلاص كده انا ممكن بقى ابتدي احط السمن. خلاص انا بحس ان العجينه خلاص كده ما عادش عايزه لبن تاني، فهحط السمن بقى. حطيت كده السمنه بتاعتي دي، سمنه زبده، سمنه على زبده مسيحاها. بيبصوا كده، لو هتيجي تعملي 2 كيلو ونص دقيق، بياخدوا حوالي كيلو لبن رايب، بياخدوا نص كيلو زبده زي ما انتم شايفين كده. وعجينه كويس جدا، لازم تعجني قوي. الرقاق الفلاحي دوت من اجمل يعني الحاجات الجميله قوي، هو والفطير جميل جدا. احنا بنحب على طول نعمله، ان هو طعمه بيبقى حلو قوي. وعجنتها كويس كده زي ما انتم شايفين. هو سهل خالص، ما بياخدش اي حاجه. هو بياخد عجين شويه لان احنا عاملين كميه كبير، فبتبتدي بقى تعجني كويس. كده انا عجنتها كويس كده زي ما انتم شايفين. العجينه بقت جميله ازاي وناعمه جدا. بدل كده ما لزقتش في ايديكي ولا عملت حاجه، اعرفي ان العجينه كويسه. يعني هقرصها كده واعملها، احطها في لوح كده واحط الدقيق عشان بس ما تلزقش في اللوح زي ما انتم شايفين كده. وهبتدي بقى اسيبها 10 دقايق ترفع اللوح، وبعد كده هنبططه زي ما انتم شايفين كده على طبليه. انا بحب احط اتنين على بعض زي ما انتم شايفين كده. احط دقيق كده اول دور. انا مش بفرده يعني مش بفرده اول مره كده، لا بكسره، حاجه اسمها تكسير كده، يعني بحيث ان انت تعملي على مرتين، مره كده زي ما انتم شايفين نص فرده كده، وارجع تاني بفرده تاني. يعني مش بفرده من اول مره، لا بفرده كده نص فرده وارجع افرده تاني كده زي ما انتم شايفين كده. بصوا، انا بفرد كده ولسه هفرده تاني كمان مره بالطريقه دي كده. هكون بقى دلوقتي هولع الفرن بتاعي عشان اسويه. انتي بس ما تفردوش كتير قوي، يعني بحس يعني ولا تخين قوي ولا رفيع قوي. ده الدور التاني بقى، احنا بنبدأ نفرده تاني كده بالطريقه دي كده. وولعت الفرن بتاعي، وبدأت ان انا احط الرقاق كده زي ما انتم شايفين. وكده الرقاق بتاعنا يكون خلص. جربوا ان شاء الله يعجبكم. وحطيت معاه جبنه حادقه وعسل طبعا، وجميل جدا، مش قادره اقول لكم. كان طعمه جميل جدا وحاجه كده حلوه ان شاء الله.